السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأصدقاء والإخوة الأعزاء، موضوع جديد نتعرف اليوم على منافع الليمون لجميع الطيور. هو مضاد حيوي، فيه فيتامين سي يعطي حيوية ونشاط للطيور، ويزيد في قوة ومناعة الطائر، وهو يطرد الديدان من أمعاء الطائر ويطهرها، وينظف الحنجرة من الجراثيم، ويفتح أيضا شهية الطيور للأكل. إذن المقادير: كيف يقدم الليمون إلى الطيور؟ إذا كان لدينا هذه المشربية الصغيرة، نفرغها من الماء القديم ونملأها بماء جديد، ونضع فيها 3 قطرات فقط من الليمون. أما إذا كانت عندنا هذه المشربية وهي أكبر بقليل، نضع فيها 5 قطرات، ليس أكثر، 5 قطرات في الماء في هذه المشربية. وإذا كانت لدينا هذه المشربية وهي أكبر، نستعملها عادة لعدة فراخ في قفص واحد، نضع فيها 10 قطرات من الليمون في الماء. إذا كانت صغيرة نضع فيها 3 قطرات، وإذا كانت أكبر 5 قطرات، وإذا كانت هكذا ضعف هذه نضع فيها 10 قطرات من الليمون. نقدم هذا الماء بالليمون، نقدمه في الصباح، ثم نفرغ الماء قبل المغرب. يستعمله الطائر حوالي 10 ساعات أو 12 ساعة. وفي المغرب نجدد ماء صافي نقي قبل أن ينام الطائر، لأنه حين يستيقظ الطائر أول شيء يفعله هو شرب الماء، ولا يجب أن يشرب من الماء الذي كان فيه الليمون. لا يجب أن يستغرق وقت طويل في الماء. ونقدمها مرة في الأسبوع هي كافية، وذلك إذا كان استعمال الليمون للوقاية. أما إذا كان للعلاج فنقدمه 4 أيام متتالية مع تجديد الماء كل يوم. وهذا موضوع سوف نتطرق إليه في حصة قادمة إن شاء الله، كيفية تقديم الليمون والثوم مع بعض لعلاج الطائر من نزلات البرد. هذه حصتنا اليوم. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة، واتركوا إعجاب وتعليق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.